مديرة المركز القطاعي للتكوين في البناء بسليمان، مدام كوثر، صباح خير ونهارك زين. صباح النور استاذة عفاف ومصباح النور للمستمعين الكل. يعيشك. لو كان تقدم لنا اولا الاختصاصات اللي يوفرها مركزكم في اطار التكوين المستمر. قبل ما قدم لك المركز استاذة عفاف، مادام احنا كنا نحكيو على المرأة التونسية، انا نحب نقول لك اللي centre سليمان هو ال centre الوحيد اللي فيه مبيت للإناث، هو مركز اختصاص في البناء. معناها نحب نقول اللي اختصاص البناء ماهوش حكر على الرجال، وعندنا توا في ال statistiques نتاعنا 60 طفله تقرا في قطاع البناء، وهو nombre يعتبر كبير. ونحس انا من دوري ومن منصبي هذايا كل طفله انها تجي تلتحق بالمركز تتعرف على الاختصاصات، وراو اختصاص البناء ماهوش حكر على الرجل فقط. بالضبط، على خاطر توا التكنولوجيا ومعناها و l'équipement ال sophistiqué اللي ولا في البناء، وما عادش الفكرة اللي عندنا نتاع البناء نتاع المعلقة، نتاع يلزم واحد يكون قوي البنية، والفكرة هذيك راهي الفكرة تغيرت والنظرة تغيرت لقطاع البناء، وراهي الطفلة تنجم تكون عنصر فاعل في قطاع البناء. بالعكس، عندنا طفله شاركت في المبادرة التونسية الالمانية وشاركت في تركيب التاكسيه، وتركيب التاكسيه الاختصاص هذا لازم برشا finesse وبرشا délicatesse، وانا ننصح به كل طفله باش تلتحق وتقرا معنا في هذايا التاهيل الجزئي في اطار التعاون التونسي الالماني، خاصة في تركيب التاكسيه. تركيب التاكسيه هو tout ce qui تركيب الزليز وال faïence، فيه برشا ذوق، في برشا finesse، في برشا délicatesse، تلقاهم اكثرية عند المراة، والمراة تنجح اكثر من الراجل في القطاع هذا وهو قطاع البناء. باهي. alors هذايا juste حليت puisque احنا كنا نحكي وكنت نسمع فيكم تحكيوا على المرأة التونسية. حبيت en tout cas المرأة التونسية راهي موجودة في كل المجالات توا، الحمد لله يا ربي، كل الاختصاصات depuis toujours. في كل المجالات. باهي كوثر، قول لنا donc شنو هما الاختصاصات اللي وفرهم المركز في اطار التكوين المستمر؟ المركز يوفر اختصاصات في قطاع البناء وتوسعه. عن البناء اللي هو tout ce qui بناء، رئيس حظيرة بناء اللي هي chef chantier، مسير أشغال بناء، conducteur de travaux. عندنا قطاع آخر مهم اللي هو topographie، مساح في قيس الأراضي. عندنا متار في قيس الأراضي اللي هو métreur، وعندنا رسام في قيس الاراضي اللي هو DPB، dessinateur projeteur en bâtiment، اللي هي اكثرية هذه اللي عملوها البنات، خاطر هي فيها tout ce qui تصوير les plans تاع الديار. باهي. هذه تمشي برشا مع ال profil féminin، مع فيها هكا شوية ذوق وشوية créativité. وعندنا التعاون التأهيل الجزئي في إطار التعاون التونسي الألماني، زوج اختصاصات، اختصاص البناء واختصاص تركيب التاكسية. تركيب التاكسية اللي هو ال faïence والجليز وهذاك هو. très bien. هذو هما الاختصاصات. هذو هما الاختصاصات. باهي، هات نختم معاك، كيفاش تقيموا تجربتكم مع اختصاصات التأهيل الجزئي؟ إذا نقول لك في وضعية اقتصادية سياسية نتاع بلاد، ال jeunes نتاعنا في اللي وسط المحفوفه بالمخاطر، هالحرقه، هالمخدرات، هالحاجات، السلوكيات المحفوفه بالمخاطر، انا نقول لهم جربوا، اذا لل centre وجربوا. Rien on va rien، معناها ماكش باش تخسر شيء. اما اجا شوف، اجا شوف les ateliers، اجا شوف l'équipement، اجا اسال العباد اللي تقرا. بالضبط، فما ناس تخرجت وعملت مشاريعها الخاصة بها زايده. عملت مشاريعها كلها، لقات des contrats de travail avec un très bon salaire. فما des candidats اللي من بين بناء تسعة ما طلع ولا هو يجاري في اربعة وخمسة بنيه تحته. très bien. معناها مدام نقول لهم جربوا. ما تخموش طول في الحرقه، ما تخموش طول في انكم تهربوا لسلوكيات محفوفة بالمخاطر. اجاو لل centre، اقرب centre ليك، اجا وشوف واسال. احنا عندنا un libre accès للمواطنين الكل، نجم نوريهم les ateliers، نوريهم l'équipement، نفسروا لهم. عندنا مختصين في الاعلام والتوجيه يفسروا لهم الاختصاص، يفسروا لهم les embauches نتاعهم، معناها ال futur نتاع الخدمة نتاعهم. البناء راهو تطور. البناء راهو ما عادش النظرة اللي عندنا القديمة على البناء. البناء راهو حاجة اخرى، مع كامل احترامنا لكل المهن، راهو معناها كي يقولوا هكا. بالحق معناها راهو احنا توا قاعدين نشوفوا المهن الكل تتبدل. احنا توا نحكيو على البناء 4.0، نحكيو على 3D، نحكيو على حاجات physiques في البناء راهو. نحكيو على التكنولوجي، نحكيو على ال BIM، نحكيو على ال recyclage نتاع ال déchets نتاع البناء. رانا ولينا نحكيو على des thématiques كبار، ما عادش نحكيو على البناء نتاع البناء هذيك الفكرة ال traditionnelle. هكا الصورة هذيك الدونيه اللي يحملوها للاسف جانب كبير من المجتمعات. شكرا كوثر، merci beaucoup، محليك. كوثر الطيب، زورونا في السناتر وراي l'inscription بدات على ال site www.atc.tn. Très bien، merci beaucoup كوثر الطيف، يعيشك سنين دايما، مديرة المركز القطاعي للتكوين في البناء بسليمان. كما قلت لكم لازم واحد يجرب، ما تخسر شيء، قاعد ماكش قاعد تخدم، قاعد في situation تاع chômage، امشي اعمل طلع على المراكز هذيا وشوف شنو هو الاختصاصات، تنجم راهو باش تتحلك الثنية، هي تكون قدامك واسهل منها ما فماش، وانت قاعد في situation de blocage. ما تخسر شيء، برا امشي وشوف واسال، كان هذا في وقته.